الو يا يسري وينك؟ يا ناس شنو؟ يا يسري انا في نابل ندور يا اخي، فكولي عملوا لي braquage، فكولي sac ي فيها اوراقي و passeport ي وكل شيء، معناها لا نجم نسافر لا نجم نعمل شيء. شنو؟ يا ربي مش عارفه شنو نعمل. يا ولدي مش normal، انا ماشي في نابل تعدى واحد بالموتور هكا عمل لك فك لي sac ي وهز اوراقي و passeport ي وكل شيء، شنو نعمل تو؟ كيفاش نسافر انا تو؟ قول لي تراه. ايش باش كلمتش بابا؟ وين كلم بابا؟ نفجع مسكين كان يتفجع لا قدر الله يجي crise cardiaque، شنو نعمل انا لا قدر الله يا ربي؟ شنو نعمل؟ طلبتك انت، ما عندي حد غيرك، عايش خويا قول لي شنو نعمل. ايه وامي كلمتهاش؟ لا وين نقول لامي؟ تعرف قداش فين وقداش تتحسس من اي حاجة، وين نقول لها؟ مش عارفه كيش تكلم ومش عارفه. مش باش نعمل، حتى الموتور مش عندي راه باش نجي. ايه ما عندكش واحد من اصحابك تقول عارفك يوصلك يجيك بحذايا؟ انا مرعوبه ما نجمش نروح انا على سقيه وحدي يا ولدي، ولدي ما عادش نجم، سقيه ترعش ما عادش فيا. فاش معناتها passeport ي ولا انا نفدلك معاك تو موضوع هكا يتفدليك انت. موتور مش عندي، تشبيك هذه الولاد. يا خو تاكسي قد صعبت عليك، مانيش اختك ماني يسري. انت تو وين تو؟ تو انت واقفة على بلاصتي، قلت لك ما نجمش نتحرك، ما نجمش نمشي. باهي باهي، يا وجاي يا وجاي. فيش كنت تكلم انت؟ فيش كنت تكلم تو؟ سيبني اش ندخلك فيا؟ فيش كنت تكلم انت تو؟ امشي معايا امشي معايا امشي معايا، هات التليفون هات التليفون هات التليفون. هبط يدك. الو شكون معايا يا صاحبي؟ شكون مع شكونك انت؟ انت شكون؟ يا ولدي شي يمك انت، شبيك تكلم فيها صاحبي؟ شنو اللي شبيك تكلم فيها اختي؟ راهو شكونك انت؟ يا ولدي انا عندي ال passeport والتليفون والدنيا الكل عندي، وفي الامان صديقي. يا bye. انا في الامان كلم فيك. شبيك؟ شنو اللي شبيك؟ ابعد رد بالك تمسها، هاني جاي. باي هاني رد بالي. OK صديقي، يا bye. هاني OK نتاعك وهاني bye نتاعك، فاش تحكي يا خويا؟ هاني جاي تنفهموا كيفاه. وين تحب نتقابل؟ شنو وين تحب نتقابل؟ وينك انت تو؟ باش نمشي معايا، يا اختك قالت لي باش نمشي معاك déjà. وين نمشي معاك؟ نمشي عليا بعد يدك عليا، قال نمشي معاك. يسكت قالت لي ليه يا ودي ما تمساش بيك يا. هاو تليفونك عندي، هيا في الامان. هيا شنو اللي في الامان؟ جيب الموتور جيب الموتور يا حما. يا حما هاني موتور، هاني جاي. وين يا حما؟ هاني هزيت التليفون، هاني التليفون عندي. في المحطة يا ودي الموتور. تو جاي. الولاد اي جاي جاي. انا وينك انت تو بالضبط؟ الو يا انا تفاهمنا انا واختك باش تمشي معايا من غير ما تتعب روحك صاحبي. انا تفاهمنا نتاعك وانا باش تحكي يا يسري. الله غالب عايش خويا، راني باش نمشي معاه، ما عنديش حل اخر. قال لك 3 ملايين وانت منين نجيبهم عايش خويا؟ لا غالب وفاش تحكي؟ شنو هي اللغة يا دي فاش تحكي؟ تشبيك يا اخي. هيا يا يسري هيا هيا. راهم 3 ملايين عايش خويا، ما عندكش منين تجيبهم عايش خويا. 3 ملايين نجيب ولا 3 ملايين ولا يمسك زاده. هيا نورس هيا. هيا نمشيو. هيا نورس نتاعك. هيا bye bye يسري. هيا bye bye. شنو هي bye bye يا زي؟ يسري تعرف وين تلقاني؟ وين تقابل؟ باش نمشي انا ونورس بحذا راديو ماد. راديو ماد؟ اي. شنو راديو ماد؟ هيجا نتقابلوا بحذا راديو ماد، هاني انا وياها غادي. هاي لا يا وجهي غاديك. اسمعني. رد بالك تمسها. تعرف واحد اسمه امير الدريدي؟ شكون امير؟ ما نعرفش. امير الدريدي منشط في راديو ماد، برنامج ترانكيلا، حصلت معانا في n'importe quoi.